دابا من بعد ما تاكدت راه الالترناتور فيها مشكل، فجيت كنقلب عليها كما كتشوفوا معايا هنايا الالترناتور ما عندكش كيفاش دير دوز ليها. شوفوا الموتور كيفاش مزير. الالترناتور راه منين قلبتها لقيت لتحت. اشنو درت؟ حليت لي كاش التحتانيين ديال الطوموبيل وهزيت الطوموبيل هنايا كما كتشوف معايا، هزيت الطوموبيل بالطريطوات وحيدت لي كاش ديال التحت. انا غادي نوريك الالترناتور فين كاينه، حيت خاصني نقلب لاريفي ديال الالترناتور اللي هو داك البليس الغليظ. كاين واحد الخيوطه كيكونوا لاصقين في الالترناتور، خاصني نقلبهم كما كتشوف معايا هنايا كاين الكمبريسور ديال الكليمه، ومن بعد منه الالترناتور. ها هي الا كانت كتبان، هي هذه الالترناتور، هي هذه. الخيوطه ديالها راه كاينين من اللور، ما عنديش كيفاش ندوز ليهم، ولكن انا غادي نحاول ما امكن باش نخدم بهذه الطريقه. غادي نحيد الكمبريسور، هو الاول غنرخي الكروه ونحيد الكمبريسور، وعاد من بعد غادي نحيد الالترناتور. كما كتشوف معايا هنايا راه الكمبريسور لاصق في الالترناتور، وعاد الالترناتور لاصقه في الموتور. دابا من بعد ما حليت الكمبريسور كما كتشوف معايا، ها هو الكمبريسور حليته بواحد المشقه ديال الانفوس، وهذا البولون هذا راه ما كانش باغي يتحل ليا، حتى دبرت عليه واحد الساروت فاكوم هي اللي حلت لي هذا الفليكسيبل. حليت غير واحد، من بعد راه حليت هذا. انت كما كتشوف معايا هو دابا راه كيتزعزع، ولكن المشكله عندي واحد المشكل هنايا بغيت نتشاركو معاك باش تعرف الطوموبيله كيفاش مزيره. شوف معايا باش ندير شويه الضو، هو انه راه كاينين واحد التيوات الفوق، تيوات ديزين من الفوق، والمشكله ديال التيوات هادو هما راهم قصار، ما عنديش كيفاش نجرر الالترناتور اللي عندي باش نقدر نحيد التيوات. انا غندير الضو دابا باش يبان لك كما كتشوف معايا، راه هما التيوات كيبانوا. دابا الالترناتور واخا غادي نزعزعها ما عنديش كيفاش نحيد دوك التيوات، ولكن انا غندير معاهم المستحيل باش غادي نحيدهم ونعاود نرجع لك ان شاء الله. دابا غادي نحل الالترناتور باش نقلب على المشكل فين كاين. اول حاجه غنبدا نفتح هذا الكاش، هذا هو الاول، نفتح هذا الكاش وعاد نبدا نشوف الشيء الاخر. اول حاجه واسهل حاجه ممكن نقلبو هي الشاربونات. في اغلبيه الالترناتورات هادو كيمشي ليهم الشاربونات ولا لاندو. المهم حنا غنبداو بالسهله، السهله هي الشاربونات. غادي نحلو هاد البولونات هادو ديال ريغيلاتور تشارج، هي هادي ديال ريغيلاتور تشارج، هي شاده من هنا حتى لهنا، وهنايا خارج منها الشاربونات هما اللي قايسين في لاندو. المهم نحلو هادي ونشوفو هادي. فهاد الالترناتورات اول حاجه قبل ما نحل هاد الريغيلاتور تشارج والشاربونات غادي نحل هاد الكاش. هاد الكاش راه على حسب المعرفه ديالي راه كيتهز هو الاول، عاد كتحيد هادي. اذا نجربوا مع هاد العمليه ونشوف. ها هو الكاش حيدناه. هنا على حسب ما كيبان ليا راه الشاربونه الفوقانيه هي اللي مضروبه. ها هو راه كيبان الوسخ دابا هنايا، هذا الوسخ اللي كاين هنايا في لاندوي هذاك راه يدير المشكل. ولكن انا قبل ما ندير غادي نحاول نحل كاع الشاربونات، نحيدهم كاع باش الا كانوا ميشين غيبانوا ليا، وعلى حسب التجربه ديالي كيبانوا ليا راهم ميشين. دابا نشوف
حليت واحد جوج فيسات هما كانوا هنايا. هاد الفيسات ديال 7 صاروا 7 هما هادو، حليتهم من هنايا وعاد جريت الريغلاتور وبوت شاربل، عاد جريتها بحال هكا. بقى لي هاد الشاربل ماشي غادي نحلها، غادي غنورك عليها حيت داخل وسط لاندو. فوالا اذا الديفو هو هذا. الشاربونات هما اللي كانوا مضروبين كما كتشوف معايا هنا. نورمالمون الشاربونات خصهم يكونوا خارجين واحد شويه القليله، خصهم يكونوا خارجين حد هنا. الدليل على انه الشاربونات اللي كانوا دايرين المشكل هنايا كتشوف معايا هنايا كاين شويه الوسخ وهنايا نقيه. هاد الوسخ كيعني بان راه كان واحد الكورت سيركوي كيوقع، يعني الشاربونه كتبغي تشد وكتطلق، كتبغي تشد وكتطلق، كتوقع واحد الشراره، وديك الشراره هي اللي كتولد ديك الكحوليه بحال هكاك. هذا دليل على انه الشاربونات هما اللي دايرين المشكل. اذا الحمد لله منين هاد الشاربونات ماشي مشكل، غادي نشريوهم ونركبوهم ويكون خير هذيك الساعه.
الترناتور هي تصايبات، دابا غادي نركبها ومن بعد غادي نقلب الشارج وغادي تشوف معايا واش كتشارجي ولا لا. ودابا من بعد هاد العمل الشاق اللي دوزنا مع هاد الالترناتور، هي طفات البولا كما كتشوف معايا، كاين كسيري دابا مزيانه كما شفتوا معايا في الفيديو. كان المشكل غير الشاربونات اللي كاينين دايرين المشكل. الملتيمتر ها نتوما دابا شوف شحال عاطيني 13، وفاش كان كسيري كتولي 14. كنتمنى على الله يكون عجبكم الفيديو، وما تنساش تابونا في لاشين باش اي حاجه جديده غتوصلك ان شاء الله بحول الله.